طال الرحلة مصر الطيران تتمنى لكم رحلة سعيدة. شكرا. Good afternoon, ladies and gentlemen. On behalf of Egypt Air, member of Star Alliance, Captain Sameh Hijazi and the crew members have the pleasure to welcome you on board Egypt Air Airbus 330-300 proceeding to Cairo. من أجل سلامتكم وراحتكم يرجى الانتباه لتعليمات السلامة. يرجى وضع حقائبكم اليدوية تحت المقعد أمامكم أو بشكل آمن في الخزائن العلوية. يرجى ربط حزام المقعد فور إضاءة علامة ربط الحزام. لربط الحزام أدخل اللسان المعدني داخل الطرف الآخر وشد طرف الحزام حتى يضيق. لفك الحزام ارفع الغطاء المعدني لأعلى ثم اسحب الحزام إلى الجهة المقابلة. لضمان سلامتكم يرجى ربط حزام المقعد طوال الرحلة. To fasten your seat belt, insert the metal ends into the buckle and pull the strap to tighten it. To open seat belt, lift up the buckle flap, then pull the belt to the opposite side. To ensure your safety, seat belt should be fastened at all times and visible to cabin crew in case you're sleeping.
السادة الركاب بسلامة الله بمطار القاهرة الدولي. المرجو من حضراتكم بقاء في أماكنكم مع الاستمرار في ربط أحزمة المقاعد حتى تتوقف محركات الطائرة تماما عن الزمن. درجة الحرارة خارج الطائرة تشير إلى أنها 18 درجة مئوية، والساعة الآن حسب التوقيت المحلي 4:10 من بعد الظهر. نرجو أن تكونوا قد استمتعتم برحلتكم معنا، كما نأمل أن نحظى بلقائكم على رحلاتنا في المرات القادمة. شكرا. Ladies and gentlemen, we have just landed at Cairo International Airport. If you can request to remain seated with your seat belt fastened until the complete stop of the engines. Temperature outside the cabin is reported to be 18 degrees Celsius, and local time is 10 minutes past 4 p.m. We hope that you have enjoyed your flight with us today, looking forward to you. Cross check-in standby. السيدات والسادة، مرحبا بكم على متن طائرة مصر للطيران. من أجل سلامتكم وراحتكم يرجى الانتباه لتعليمات السلامة. يرجى وضع حقائب الأجهزة الإلكترونية أو وضعها على نمط الطيران وتخزينها
بأمان أثناء الإقلاع والهبوط. في حالة سقوط أي من الأجهزة الإلكترونية داخل المقعد لا تحرك المقعد واستدعي أي فرد من أفراد. We will shortly be flying over some turbulence in this area. Would you kindly وربط حزام المقعد مع وضع ظهر المقعد في الوضع الرأسي المعتدل. شكرا. Ladies and gentlemen, a few minutes ago we started our descent. You are kindly requested Excuse me, have your seats, please? Have your seats, please. Sit down.
والاتجاه